صباح الخير، صباح النور، صباح الورد والياسمين. نقول لكم نورتوني وشرفتوني وانستوني يا العزاز يا الغاليين. نقول لكم مرحبا بكم في قناة يوميات سيرين. كما عودتكم البنات كل اسبوع نجيب لكم جديد تاع جديد تاع محل نور على نور اللي جاي في ساحة شهداء زوج عيون. هكذا البنات نقول لكم هاد المرة دخلت لنا تشكيله جديدة ولا اروع، وبلا ما ننساو ما قعدش بزاف للعيد الاضحى. البنات اليوم يجهزوا النساء اللي راهم حيعيدوا ان شاء الله جبيبه بالطبع والسعر ولا في البال، سعر خيالي. وبلا ما ننساو صحاب المهيبات جبنا لكم واحد القفاطن واحد التشكيلة ما عندي ما نهضر. وتاني عندنا الجبة تاع الكروشي اللي صورت لكم بعض منها، من المستحيل نقدر نصور لكم كامل الوان، فيها عده الوان يا البنات، حاجة ما شاء الله. وكاين اللي راهم يستناو فيها وعلى بالي. هذه هي البنات والقفاطه اللي دخلت لنا تشكيله جديدة كما قلت لكم صورتها لكم. وكاين خبر مفرح اللي راهو هيقول لكم عليه محمود ان شاء الله. هذه هي البنات ورانا كما قلت لكم رانا في ساحة شهداء زوج عيون، تجي محطة المترو القصبة السفلى آخر محطة، تجيكم سيارة كي حال باب الواد على يدك اليمنى كي تخرجي من المترو تبعي على يدك اليمنى برك، رانا تحت المدرسة en face Tom and Jerry سوبرمان. هذه البنات. وتاني بلا ما نساو صحاب الجملة اللي رانا نبيعو باسعار جد خيالية، ابروفيتيو صحاب الجملة، صحاب ال détail رانا نبيعو لكم باسعار تاع صحاب الجملة. وتاني البنات خمسة وخميسة اللي صورتها لكم غير هنا هكا في بداية الفيديو برك باش تعرفوا فيها الوان، دخلوا الالوان تاعها اللي كانوا بزاف يستناو فيها وبعثوا لي عليها. دخلت لنا في الابيض، في ال bleu roi، bleu nuit وال noir يا البنات. برك ما كانش عندنا الوقت صدقوني، غير كان عندنا واحد الاكتضاد في المحل ما عندي ما نهدر هكاك، وقلت لازم نصور لكم. نتوما اللي مازال ما شريتوش ارواحوا وبروفيتيو كيما خواتاتكم اللي شراو وفرحوا رواحتيهم. نتوما تاني ما تنساوش تجوا وتشرو، كل واحد على حساب مقدوره. الجبة تاع 250 اللي راهي دايرة حاله يا البنات. وتاني كاين كل واحد والاسعار، كل حاجة والاسعار تاعها. ما ننساوش تاني ال solde اللي راهو داير حاله يا البنات اللي حبط لهم كامل محمود. هذه هي البنات. هنا نقول لكم ما تنسونيش ب les j'aime باش يطلع هذا الفيديو باش يلحق لكم كامل ويعيدوا ان شاء الله ويجوا يشروا عند محل نور على نور. واللي جاتنا جديدة نقول لك حبيبتي اذا عجبك المحتوى تاعي ما عليك غير تضغطي على زر الاشتراك وتكوني وحده من العائلة تاعنا. هنا البنات نقول لكم نتمنى لكم فرجه ممتعة ونبداو على بركة الله. شدي خالتي شدي روحي صحتك. شوف ما كاينش وين نقيسو. هاي لك لاكابي خالتي. انا جوزي مدام يرحم والديكم تفضلوا عمرك عند الباب. بسم الله. القنبلة القنبلة خلاص ولا تدير القنبلة. يا جبار يا جبار يا زاد دخلت. كاين بزاف اللي قالوا لي صوريها لنا كي تزيد تدخل. أيوة. surtout ال orange. هيا اليوم وصيني على ال orange راهي دخلت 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 عوده ميمونة باذن الله. بصح كاين عفسه عفسه جديدة. بسم الله. هذه شوفي طولت شوية في الاكتشاف تاعي ليها. اللهم صل على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. هاي لك شوفوا les manches تاعها شحال دخلوا هاد الخطرة شابين، شابه بزاف. les manches كل خطره هي تتبدل يعني 250 بالنسبة للنساء كل يوم راكم تلقاو les manches. محمود شحال قلنا عليها هذه السعر؟ عيب عليك 250 250 voilà 250 دخلت لنا بقوة برك للتذكره. حبينا نبدا لكم بها parce que بزاف يتمشات لنا ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين. فضل شوفوا شوفوا les couleurs الحمد لله. شوفوا اليد تاعها في الحرير parce que عرفنا وشنو نناسبوا ليهم الذوق تاعهم الدنيا تاعهم. طحنا في صحاب العيد. أيوة ما قعدش جبت يا مرا. عيدك يا مرا عند محل نور على نور. دوك نروحوا ما تروحوش بعيد. voilà شوفوا شوفوا شحال جو شابين هاد الخطرة les manches. شوفي على حساب les fleurs اللي فيها في الصدر كما قلت لك عيدك. يا مرا. اوه محمود شوف هنايا ومشات لنا ما شاء الله. الحمد لله الحمد لله، الفضل الرحمن الفضل ما شاء الله، الله يبارك. او في ال vert تاني ماش، وداروا لها الالوان البنات اللي كانوا يقولوا لي علاش دار لها يديها في ال bleu على حساب les fleurs، هاد الخطرة modifiée فيها. شوفوا لا بي حبيت نصورها لكم باش تشوفوا تشكيله جديدة اللي خدموها. باذن الله اكبر كمية دخلت فيها راح تكون نهار السبت باذن الله ان شاء الله. الحاضر والغياب، اكبر كمية حاضر يعلن الغايب. بالنسبة للجملة، بالنسبة لل détail، ان شاء الله اكبر كمية راهي داخله نهار السبت هذا ان شاء الله. هذا وين لحقنا ال message من الله تولي قدام سيرين. صح صدقوني لبيها بدينا الفيديو ليكم انتم الثاني باش تبروف. راهي داخله 90 série، تسمى ال série في 6 راهي داخله اكثر من 500 حبه. الله يبارك، ها يلبسوا كاع نهار باذن الله كاع يعيدوا بها الناس تلبس. parce que بزاف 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 جاوني ناس قالوا لي ما حضرناهاش ما ديناهاش. انا ضاقت لي مستحيل. قول لكم ارواحوا، مرحبا بكم، تهلاو فيكم باذن الله. ال rose عيب ننساو ال rose. oui صح صح ال rose، ننساو ال rose ما شاء الله. شوفي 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 هنا البنات نقول لكم ما تروحوش بعيد، هاكو حنروحوا نشوفوا واحد التشكيلة جديدة، موديل قنبلة. قبل ما نروحوا للموديل تاع القفاطون نروحوا للجبه تاع ال crochet، parce que تاني كاين بزاف اللي يجوا لينا على هذه ويجونا على الكروشي، كل واحد ومقدوره يجوا على تاع 250. كاين تاني دوك نروحوا تاني عباك حرت باش نبدا لهم واش نخلي هذه تاع 250 les soldes. la face اسمها تاع 250. لامل درتها على جالكم 250. واش حبيتو كثر؟ واش حبيتو كثر؟ هادو كامل 250 ب 250. اكثر من هكذا. خمسة الخمسة وريلهم الخمسة. العودة اللي دخلت الخمسة وخميسة باش نعطيكم عفسة. أنا اليوم راني مريض. الفيديو هذا ماليش راني نديرو وماليش مليح. أنا راني مريض. باش فعلك. باش فعلك. من الله تولي خسرت رهان على جالكم. نورتوني. الخامسة وخميسة العودة. وصلتنا عليها بني مسوس. نورتينا نورتينا. اوه شابة. اللي يحبوا حاجة خفيفة للعيد، تشكيلة جديدة للعيد ما شاء الله. شوفوا شوفي قماشها كيفاش، قماشها الشباب. شوفي شوفي سيري تعرفي ولا لا؟ لا ما شاء الله. كي نقول لك دائما باذن الله الاول الاول في صحة شهادة ولا في اول صحة شهادة هذه باصيناها من بكري. الله يبارك، ربي يبقي يستر ان شاء الله. هو اللي رب العالمين، الله اللي بيعلم. الحمد لله. او في ال violet شوفوا شوفوا البنات ماش صدقوني هذه اللي ما تحبش حاجة معقشه. أيوة. الخمسة راه هذه راهي à la mode البنات اللي يحبوا حاجة للعيد. شوفوا في ال bleu nuit ثاني غير جديد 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 جديد، ما كاش بزاف، كمية محدودة، كمية بلا vérité قليله صح ما شاء الله. المهم محمود نزيدو نروحو تاع 250. 250 كاينه هذه 250 250 250. وري لهم هذه تاع 450، تاع 450 ب 250 الف البنات. 250 même هذه تاع الفوق. شوفي راكي تشري عفسه باطل. هذه الخمسة اللي كان يصور لكم فيها صاليتها باش غير تشوفوها كيش تجي ملبوسه. 250 250 هذه مفتوحة في اليد تاعها كل موديل وكيفاش خدمته. 250 هذيك بالفتله 250 مخدومة تبارك الله. شوفي هاي اللي تجي مخدومة من تحت بالفتله هذه 250. وعندكم هذه اللي مطروزه في الوسط 250 250 الف، وهذه كامل تبارك الله 250 الف. جديد اسعار راح نبداو الارض، نبداو نكسروا بالاسعار. بالنسبة للعفسه اللي هم يقولوا شوفي ال solde ادي من دوكا اشري من دوكا للعيد، ما كاش ما كاش، وما من الاسعار ما مشي حيلقاوها. راح نقول لك سلعتنا ما كاش، ما تحسبوش يا ناس. رانا السنة هذه طلعنا على كسر، حسبنا عدد كسر في الاسعار محمود. لا لا ماشي كسر، نحن كسر اسعار معروفة هذه نكسرها ديما. طلعنا على دائما محسوب واسمه نديروا كمية القماش، كمية القماش اللي جبناها خلاصتنا بكري. تما اللي لحقوا على الموديل، ما لحقوش الله غالب، يدخلوا في les motifs واحد اخرين. حلفتوني يمين jamais حلفتها، ال motif ولا يطول شهر. في عمرها وحياتها ما طولش معانا ال motif شهر. شهر ماشي على جالنا، على جال القماش، قماش ما كاش. راس ما رانا نجيبو من برا القماش، رانا ندخلوها لهنا. شوفوا هذاك ثاني شحال شباب. يعني العام هذا هذاك هاوليك هنا. كل وحده ما تقوليش نستنى مثلا الاوت، نستنى الاخر، نستنى، ادي بوقتك، ادي دوك اخطفي. أيوة. كيما حنا نقولوا اخطفي. قبيلة مراة خطفت ولا لا تفتح. صح. حبة والله صدقوني يا البنات، صدقوني للامانة غرام يدوا بزوج ثلاثة بصحتهم، parce que profiter والعرايس لهم يجهزوا. العيد راهو جاي، يجي كعشه، تجي كدا، تدي جبيبه 250 كيما هذه تاع les fleurs، ونزيدو نروحو تاع الكروشي اللي ما نقدروا نحسوش منهم. بصح انت مازال ما بديناش نحنا في ال promotion. لا في ال promotion، هيا ما نكملوا. ما حبيتش توريكم promotion، هيا نكملوا في ال promotion. 350 تاع 550 اللي كانت تدفع 550، 350,000 يا جبار، 350,000. هاي لك شوف 350. 350 شابه ما شاء الله. شوفوا اليد تاعها، شوفوا 350. صدقوني غير هذه بزاف شابه ما شاء الله. هادو كامل 350. 350 كامل، هادو بالطبع، صح بالطبع. هم لك الالوان، نورو لهم الالوان تاعهم. شوفوا الالوان تاعهم ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله الله يبارك. هذا راهو السعر ما شاء الله 350,000. شوفوا في الفيغ، اوه شوفوا في هذا اللون الازرق، الازرق انا يلبس حتى للطروه ياك محمود. التوصيل 58 ولاية كيما موالفين، نزيدو نذكروكم حتى لباب الدار، نبعثوا لكم مع شركة توصيل تجيكم حتى لباب الدار وين ما تكونوا، حتى لاخر نقطة في الجزائر. سلعتك واصلتك توصل لك، ريحتك وضمانتك بكل شيء، نبيعوا لكم لا تتعبي ولا تشقي، نبيعوا ب détail وجملة هكذا. أيوة. جملة، صحاب الجملة profitez، وصحاب ال détail راكم حتشروا بالسعر تاع الجملة. voilà. ال crochet محمود، الكروشي صح، crochet. voilà. بالنسبة للكروشي الله يبارك، باذن الرحمن يا رب الدخلة تاعها راح تدخل يوم الجمعة ان شاء الله. السبت تكون حاضره بقوة، حاضره معنا بقوة. اصحاب الكروشي ماناش حابسين باذن الله، وما كاش اللي يبيع هاد الموديلات هادوما تاع الكروشي، ما كاش à part نور على نور. اصحاب الجملة اللي يحبوا ندعموكم. ايوه دائما الحمد لله رب العالمين داعمين كله الحمد لله ان شاء الله يا ربي. بيه السومه تاعها 450 crochet. voilà 450 prix fixe. عفسه مخدومة متعوبه عليها، ما voilà. كاين هذا، كاين هذا الموديل، شوفوا الطرزه تاعو كيفاش تجي في الصدر. شوفي هذا، voilà شوفوا bien البنات، ما عليكم غير ديروا. بالنسبة اصبر capture يرحم والديكم، راني نترجى فيكم اكثر من هكذا. مادام على بالي السبت عندنا charge، نطلب منك طلب واحد، ديري لي capture وروحي، parce que صدقيني راح تقولي لي هذا ال motif وانا عندي الغاشي مخي كامل داير غاشي، عندنا غاشي مخي كاع ماهوش معايا، وتروح تسمحي لي والله غير تسمحي لي وتعذريني. هاي زيدوا نشوفوا هذا الموديل، العزاز. voilà على بالي بلي راكو حتدعيو لنا جبه بالطبع، وانتظروني ان شاء الله راني حنحط لكم واحد الفيديو shooting. هذا الفيديو شوفوهم ملبوسين، هذا ملبوسين، هذا emblème متعودين نحن نساوي كل هذا عرض ازياء. voilà عرض ازياء هذا سيرين دائما متعوده تدير لكم عرض ازياء تعبطوا لكم ان شاء الله. تحضر ال shooting هلا، راح تحضر ال shooting ان شاء الله، نصوركم العرض الازياء اللي راح يصرى باش كل عفسه ملبوسه. هم جايين عارضه ازياء، هذا هو الخبر يا العزاز، هم جايين عارضه ازياء ان شاء الله، راكو حتشوفوهم كامل ملبوسين باذن الله. حتى لهاد نور على نور دائما يبدا ان شاء الله. هام لك شوفوا هذا الموديل، شوفوا ثاني هذا الموديل، شوفي يجي لي تاعو مفتوح، كل وحده سنبلي، كل وحده تعطيها وردي من هاي، يبدا يلبس من M حتى ل 3 وال 4 XL. يلبس كامل les grandes tailles. ال grandes tailles الكبار السمانه الجايه، هذه السمانه ما دخلتش، السمانه الجاية ان شاء الله راح تكون. ان شاء الله. واحد الالوان يا البنات ما عندي ما نهدر، الوان ما كاش برك وين نستاليوهم، mais كي تجي نجبدوا لك كامل les couleurs وتخيري براحتك ان شاء الله. نروحوا للتشكيله اللي كنت حابة نهضر لكم عليها. عندكم هذا القفطان اللي راهو داير ضجه كبيرة كبيرة، double XL. Voilà شوفوا، لا double cloche، voilà double cloche. 3 XL. يلبس حتى 3 XL. Voilà غلط. شوفوا الخدمة تاعو، شوفوا اليد ديالو يجي مفتوح بزاف، قوة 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 قوه. يجي اليد تاعو مفتوح. Voilà هو يشوفوه ملبوس خير وخير. العريضة تلبسوه لنا ان شاء الله، راكو حتشوفوه ملبوس، عنده لبسه تاعو ما شاء الله ما شاء الله. هاني نقول لكم صدقوني هذا كي تلبس حاجة واحدة اخرى. شوفوا يجي col bateau يوم السبت فيه، متاكد؟ شوفوا يجي مفتوح. Voilà ما ننساوش ما ننساوش ما ننساوش سيرين، انت نسيتيهم motif مهم اللي هو عشقوه عشقوه عشقوه. الحمد لله رب العالمين. دخل شوفوا كامل، ما دخلنا 51 60 حبه وخلصنا. 3 ايام على بالي 3 ايام كملناها الحمد لله. حاجة شابه. هاي لك نبداو. شوف شوفي الفن، شوفي الاناقة، شوفي شوفوا اليد تاعو، شوف تشكيلات ما شاء الله للعيد ان شاء الله. راكو حتعيدوا بالطبع، نوجد احسن تشكيله، احسن كله ان شاء الله يا رب. اكثر من هيك ان شاء الله ان شاء الله. يعني صح ما قلتلناش السعر تاع هذا والسعر تاع هذا. هذا 650، هذا 650 ونساعدهم عليهم، راني نساعدهم. هاو قال لكم تهلا فيكم، وعد مني باللي نساعدهم. هاي زيد هيا للتذكيره البنات، رانا في ساحة شهداء زوج عيون 550. ساحة شهداء زوج عيون اللي تحب تجينا تحبط المحطة الاخيرة تاع المترو القصبة السفلى، اخر محطة تجيكم si راكي رايحة لباب الواد، طريق تاع باب الواد على يدك كي تخرجي من المحطة الاخيرة. بالنسبة لهذا زيد انا ننسى انتي ثاني علاه راه نسيتيني، علاه سبه كاع انت نسيتيني، نسيتني هي والله غالب. على فاش؟ هذا فيه 12 لون، ماشي لون الله يبارك، ولا 4 ولا 5، 12 لون. تخيلي ال bleu، imaginer احلمي تلقاي تخيلي يحضر واش حبيت تكتب. كلش 12 لون. ورينا ال bleu roi تاعو، شوفي تخيلي، شوفوا الصفر ديالو ما شاء الله. شوفي نومي la couleur فهمنا. اللي ما يحبوش حاجة اللي ما يحبوش حاجة chargée، شوفوا الطرز غير فيه les pierres، غير في الوسط. Voilà اليد تاعو حاجة fort، شوفوا اليد تاعو ما شاء الله. شوف واللبسه تاعو ما عندي ما نهدر. هاوليك شوفوه ثاني ملبوس، هاوليك حاطين شوية من الالوان تاعو، مازال 12 لون. احضر يحضر. Voilà التشكيلة باذن التشكيلة تاعو باذن الله تكون نهار السبت، تكون اكبر تشكيله تاعو في الالوان ان شاء الله. ان شاء الله هو واحد نروحوا اخر موتيفات ومن بعد نروح بقصيرين هي اللي توري لكم، parce que دخلنا عفايس جد فما لابس لانجري باذن الله. ان شاء الله هذوك ندير لهم فيديو ان شاء الله. اخر ربا اخر ربا ادخلوا على ال story تاعنا تلقاوها اليوم. هذا تدخلوا على ال story قال لكم تلقاوه ملبوس. نوري نور 1960 الصفحة تاعنا تاع الفيسبوك، انستغرام، فيسبوك، على كل حال دوك نحطوه لكم. هاي لك شوفوا الالوان تاعو ما شاء الله. هذا كنت حبتكم تشوفوه كيف السلعة مجبوره، هي تطيح من يدي تطيح. شفتوه البنات وقماشو حاجة شابه. Voilà شوفوا لهاد في ال blanc، شوفوا اليد تاعو محمود بعقل باش يشوفوا برك الموديل كيفاش يجي col bateau، يجي فيه هنا هاد الربطه هادية ويجي فيه الخدمة ما شاء الله. شوفوا هنا لتحت الله يبارك حاجة شابه. شحال السعر تاعو هذا محمود؟ هذا 550، هذا 550 قال لكم يلبس حتى ال double XL. Voilà عندنا هذه روب كاراكو اللي ما شاء الله، وهذا بلا ما ننساوه. نروحوا لروب كاراكو. حاجة fort، عندها قماشها التحتاني في ال galaxy. شوفوا يجي double cloche مطروز بالشعره، حاجة fort، فيها الالوان. تلقاو les couleurs تاعها العشية في story. خلاص قال لكم تدخلوا للصفحه تاعو نوري نور 1960. راني حطيت لكم رقم الهاتف، اللي يحب يتصل، اللي يحب توصيل يبعث على الرقم هذا الظاهر اسفل الشاشة. ثاني تحبوا تدخلوا للصفحه تاعو ضربوا طله وشوفوا الموديلات ملبوسين. voilà عندنا ثاني هذا الموديل اللي يدير 650 الف. هذا سمحوا لي برك البنات باش نقول لكم برك السعر تاعو، هذا يدير 750، هذا 650 اللي كنا فيه دوكا، حاجة شابه. شوفوا الالوان تاعو، شوفوا ما شاء الله. هدايا هم لك الالوان، شوفوا ما شاء الله.